الان نبداو نشرحوا. راني وجدتكم هذه الصورة، كما راكم تشوفوا عندنا الطور، عندنا الحيادي، عندنا ال néon fluorescent او انبوب fluorescent، هذا هو ال starter، هذا ال ballaster. دروك نجيبو نروحو نجيبو الطور، نروحو في premier borné او في نقطة توصل ال ballaster الاولى، ومن بعد نخرجو من نقطة ال ballaster الثانية ونروحو لل néon fluorescent تاعنا في نقطة التوصيل الأولى، ومن بعد نخرجو من نقطة التوصيل الثانية نروحو لل starter تاعنا كما راكم تشوفوا، ومن بعد نخرجو من ال starter نروحو للطرف الثاني الانبوب fluorescent تاعنا، ومن بعد نخرجو ونروحو للحيادي او l'inverse اذا دخلنا منا بالحيادي ال ballaster هنا نروحو للحيادي. de toute façon c'est pas un problème. Voilà، نبدا في الشرح التطبيقي fluorescent. Voilà، كما راكم تشوفوه، voilà هذا هو ال tube fluorescent تاعنا. Voilà طرفين. نشوفوا المكونات اخواني اخواتي الكرام. Donc عندنا القاطعة، donc l'interrupteur simple allumage، وعندنا هذا القطاع اللي هو ال ballaster كما راكم تشوفوا، وعندنا هذا القطاع اللي هو ال starter، هذا نبلاصيوه في هذا البلاصة كما راكم تشوفوا. Donc عنده ال support، voilà. Donc نبداو باش نفهمو شوية الدار تاعنا. Donc عندنا ال disjoncteur، donc عندنا ال phasé neutre، عندنا ال neutre يجي directement لهنا، ها marqué ال neutre، ومن بعد ال neutre تاعنا يروح لل ballaster كما راكم تشوفوا. ال ballaster عنده نقطتين للتوصيل كما راكم تشوفوا، ومن بعد كي نخرجوا من ال ballaster، نخرجوا من ال ballaster نروحوا الى donc يروح لهنا لل tube تاعنا. Donc وحده تجي لهنا ومن بعد لهنا يخرج سلك واحد اخر، وين يروح؟ نشوفوا وين يروح. Donc يروح directement لل starter، ومن بعد la sortie تاع starter تروح للطرف الاخر في الجهة اليسرى، يروح لهنا، ومن بعد كي يخرج يروح la phase كما راكم تشوفوا ها لهنا. Donc الال نبداو في طريقه العمل. Donc نوجدوا ال disjoncteur تاعنا، نبدا نديرو له la source. دروك عندنا l'interrupteur، درت له هذو زوج الاسلاك، نروحو directement la phase تاعنا l'interrupteur، نديرو هكذا باش تبين مليح. Voilà ها ندير هذا الطرف في ال disjoncteur تاعنا، والطرف الاخر. Voilà donc نخرج من l'interrupteur نروح، اسمحولي لازم ندخلو منا الخير. هذه la phase تاعنا جات من ال disjoncteur راحت l'interrupteur، من l'interrupteur نروح directement نجيب ال neutre، لازم يدخل لهنا. نجيب ال neutre ثاني، Voilà. Donc كيما راكم تشوفوا، دروك نعاودو شوية كيفاش برونشيناه. Donc نجيو بال neutre، نجيبو ال neutre، ندخلو ال ballaster تاعنا. كيما راكم تشوفوا، la rentrée تاع ال ballaster، ومن بعد ب la sortie تاع ال ballaster نروح لهذا لهنا، ومن بعد نخرج منه نروحو la rentrée تاع starter، ومن بعد من la sortie تاع starter نروح طرف واحد اخر، نروح منا ومن بعد نخرج منا ونروح la phase تاعنا. كما راكم تشوفوا، la phase l'interrupteur ال disjoncteur تاعنا. دروك نبلاسيو النيون تاعنا، نشوفو est-ce que يمشي ولا ما يمشيش. كما راكم تشوفوا، إلى هذا لقد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم. أتمنى أن تستفيدوا. إذا لديكم أي سؤال نحن في الخدمة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى الحلقة القادمة إن شاء الله.